براء، ليش عم تاكل؟ نبلش فيديو. براء، امتى رح تتحرر سوريا ونقدر نرجع على بلدنا؟ تحررت. والله. اوه، وأنا. يلا. وانا. مين انتي؟ يلا عن جد صوروا مثل العالم. يلا خلص. يلا يلا له اسمعي شوي، اسمعي، ما بيصير ما بيصير، عمو بياكلنا والله. صورك صورك ثلاثة. عمو بياكلنا. يلا براء، هلا بدي اقول لك امتى ونقدر نرجع على سوريا وهيك. يلا 3 2 5. براء، امتى حتحرر بلدك ونقدر؟ ليش عم تضحك؟ no. عم يعيد. يلا يلا 3 2 1 كمل. ما هدول ما حينتشروا. يلا. براء، نعم. امتى رح نتحرر ونقدر ننزل على بلدنا؟ مو رح نتحرر، قول امتى رح نقدر ننزل على بلد ونصير حرية. يلا. براء، امتى رح نقدر ننزل على بلدنا ونصير حريين يعني؟ ان شاء الله قربت. علي صوتك شو يعني؟ طب والله طولت. يلا خلص 3 2 1 اخر واحدة. يلا اكشن. اوه. براء. خلص سكر، ما بدي سكر سكر. السلام عليكم يا جماعة، فيديو جديد على قناة، فيديو جديد على قناة تاري family. يا وشكرا. ليش؟ شو دخلوا؟ ما بعرف. أنا مصور. لا انت لولاي الكاميرا ما بتشتغل. مؤثرات صوتية. مؤثرات صوتية. شلونكم يا جماعة؟ ان شاء الله تكونوا خير. فيديو اليوم غريب يا جماعة، في شيء ورا هون. بتعرفوا هون علمنا، علم هذا سوريا. علمنا. yes. راجعين على سوريا. الحمد لله يا جماعة نحن تحررنا، صرنا حرين. حرية. ليش هيك عم تضحك من ورا ليش الكاميرا؟ خجلان؟ مالي خجلان، نحن تحررنا ولك. طيب. حبيبي هي مقدمة بس لو بدك سمحت. تحرر نفسك بالاول. هي ثاني مرة بتقاطعني لو سمحت. يا جماعة حنقدر ننزل على سوريا أخيرا بعد قد ايه صرنا برا سوريا؟ 13 سنة تقريبا. صرنا 13 سنة صار لها الحرب. 14 سنة صار لها الحرب. نحن صرنا برا البلد تقريبا 11 سنة، 10 سنين كنا بمصر واجينا على تركيا، بس هلا صار فينا ننزل على سوريا. طبعا هذا الشعور كان غريب علينا والله، ما نعم انه سوريا نرجع نشوف البلد غير متوقع، بس هلا صار فينا ننزل يا جماعة. واقف براء خجلان ما عم يحكي. احكي ليش خايف؟ طبعا يوم الاحد فيقني بدر الساعة 6 الصبح. ايه براء براء، انا هون كنت عم بحلم انه عم حرر سوريا، قام لما فقت كمان حرر سوريا. cringe ولا قطعها. قطعوا كل لا لا لو سمحتوا لو سمحتوا. قطعوا هون. خلص ما تعيد. عمل له عمل له اقتصاص خلص. وقيم وشه من توبة توبة خلص. فيا جماعة هو كان بده يعبر عن شغلة، انه يوم الاحد يوم التحرير كان يوم كتير حلو وغريب، وبنتمنى انه ينعاد. لا شلون ينعاد؟ شو بدك تحرر مرتين يعني انت؟ لا بس الحمد لله كان يوم كتير عبارة عن فرحة ورقص وانبساط. طبعا مبروك يا جماعة لكل السوريين نفرا نفرا. مبروك. كل الخريطة اللي عندنا بسوريا مبروك عليها يعني. مبروك لسوريا بكل مكوناتها يا صحيح، جماعة. صحيح. بكل مكوناتها مبروك. هلا الشاب يعني ما حيدفع فواتير زيادة كبدل جيش او شو جواز سفر. جواد قصه قصه ما بيعرف يحكي، قصه عمل له اختصاص. لا حكيت وفهموني قصه بالمونتاج ما يا بيعرف. جماعة. براء بده يقول صار فينا ننزل على البلد بدون ما نتكلف، شو؟ بدون ما ندفع بدل، لازم الشاب كان يدفع بدل جيش عادي عم يعمل ترجمة لانه انت مو زيادة. حلو يا جواد، برافو، حبيت من ورا. تسلك باين على فكرة. فا ايه، وصار هلا عم اقول لبراء صار عندنا رفقات من كل المحافظات بسوريا، انا عندي رفيق حلبي، رفيق حمص. احكي تفضل. طبعا عندنا رفقات من كل المحافظات، وان شاء الله لما نرجع على سوريا حنروح على كل المحافظات. عم يكرر اللي عم اقوله انا معلم. عن جد شو بك براء؟ شو يعني كل ما احكي على فكرة الفيديو ما حمنجي وانت حتطلع مثل ما انت. مثل ما انا. شو هو انا بنت؟ يعني عم اقول له لبراء بكره لما ننزل على سوريا عندنا رفيق حمصي، رفيق ادلبي، رفيق شعبيات مثلا. عندك كل هدول وما عندك رفيق سوري؟ خذ لا ماشي، انا بتعرف تحكي بس ما تتغابى يعني. فالحمد لله هذا طلع الفيديو، طلع طالعين نبارك الكون ونبارك لحالنا ونبارك اهم شيء للدولة كلها. طبعا نزلتنا على سوريا قريبا ان شاء الله، وبدنا نعمل المستحيل لنوصل لنجيب محتوى اكبر واحلى بسوريا طبعا. طيب طيب جواد. طيب قص وانهي يعني، لا تعذب حالك، لا تشوفه شو حكى او تعمل انه هي الجملة. لا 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 تخاف، حاليا zoom عليك. دخيل ربك انت، لا تعتبره مو موجود، لا يعلم ما يتكلم. خلص رجع رجع حاجة. فيا جماعة حتشوفونا قريبا ان شاء الله بسوريا، هيك شهرين ثلاثة رح تلاقونا. ويا جماعة جماهيرنا كثير بالشام، عندنا جماهير كثير. حكيتها انا. طيب حكيتها، ما هو مقصوص اصلا. هي مقصوصة براء لا تخاف. فالحمد لله صار فينا ننزل على سوريا، والف مبروك. في مقابلة هلا بدي اسالكم كل واحد شو شعوره. هاك. براء شو شعورك انت بالوضع؟ بلش من عنده لو سمحت. براء شو شعورك؟ بلش من عنده لو سمحت. شعورك شو بكاسة يعني؟ عم تقلي بالكاسة؟ عامل كاسة؟ طب تمام هيك تمام. انه شو شعورك انت صرت شخص محرر تقريبا؟ يعني الحمد لله. شوفوا يا جماعة، هو شعور غريب. ايمو خلاص تمام. هو شعور غريب يا جماعة. لا ايمو المزح، ايمو المزح، بس انه حسيت انه صار عندك شيء تنتمي له، يعني صار عندك بلد، انت مو لاجئ. يعني انت صار لما تقول انا سوري تقول بافتخار، كنت تقول انا سوري انت وخجلان، بس هلا لا انا سوري. ومبروك للسوريين كمان للمرة المليون، والله هيك يبعت ايام حلوة يختار لنا الخير لقدام. تفضل براء. حكيت كثير، دور براء. براء شو شعورك انه تحررت؟ من دون قطع لو سمحت. وبده تحرير من نفسه يعني. تحرير انفه لسه ما تحرر. ايوه. طبعا يا جماعة فرحنا كثير من الخبرية، يعني ما بعرف اعبر عن هالشيء اللي صار. طبعا يعني كنا مستنيين انه ما حنرجع على سوريا، بس هلا حنرجع على سوريا ان شاء الله، وان شاء الله اللي جاي يكون احسن النا والكم. وشو عم يعمل نسخ لصق اللي انا قلته شباب، ما في هيك شيء. طب سالوني العم شو قليلين ذوق. شو شعورك اخي جواد؟ الحمد لله. لا ما قلت لك كيفك. الحمد لله. شو شعورك؟ مروق والله، شكرا. امتى رح تتحرر من شعراتك؟ ان شاء الله. يعني هلا انت تحررت هيك كدولة، بس شعرك ما تحرر لسه. تمام؟ بتمنى انك تتحرر عن قريب وتحلق شعرك. وما بدنا ننسى يا جماعة، الله يرحم جميع الشهداء يلي راحوا بأي طريقة ما انتم شفتوها، ترحموا عليهم كل ما تتذكروهم. براء شو شعورك؟ oh shit، شرف الحصان. يلا يا جماعة خلينا ننهي الفيديو لان صار كثير cringe لا مو cringe، فيديو الحرية هذا. طب ما حدا ناوي يلبس راس حصان يعني؟ لا راس بعد اشهر منكم انتم اثنين. راس الحصان البسه انت وفيك. خلص انا بلبسه. هاك تفضل. هيك بعدين هيك. انهي الفيديو. صار حصان. يلا يلا وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب تكونوا متابعين. علق اذا مالك معلق، علقوا قلوب خضر يا جماعة، كلكم قلوب خضر. كل واحد يكتب من وين مشان نعرف من وين انت. يلا السلام عليكم.